رجعنا بفيديوهات جديدة مع اكله مدلله ومشكلفه. شوفوا لي هاللحم، كملوا معنا الفيديو، اعطونا رايكم بالاكله. يلا مع بعض. شايف الرقبة المدلله ما احلاها؟ شيء اقطع شوفها. كملوا معنا الفيديو، شوف شو حنسوي فيها. وهي احلى نص كيلو لحمه. بعد ما دعكناها حنجيب بصلتين نفرمهم ناعمين على السكين. حبايبي، الكيلو اللحمة بياخذ ربع كيلو بصل وحوالي 100 جرام بقدونس. أنا حطيت 125 مع 50 جرام بقدونس، وهي رشة ملح ورشة فلفل حسب الطلب. بالنسبة للبهارات موضوع اختياري، بنبلش فيها دعك مع بعضها هيك ليصير لها قوام موحد تتجانس مع بعضها. شوفوا اللحمة محلاها يا عيني، شي بيشهي. أكلة اللحمة بالصحن مع الخضرة أهم شيء تحط تحت منها فرشة بطاطا حسب الطلب. تحب البطاطا كثيرة ولا قليلة أنت بتختار. بتبل إيدك بشوية مي وتبلش تفرد اللحمة على وشها. شو هالنغم هاد، شي فاخر على الآخر يا عيني. هلا بنبلش بقى نعطيها الرسمة على الهداوة. بتنقوشها هيك بس بعطك على مهلها حتى تعطيها رسمة مدللة، والنار تصل لجوا وتستوي اللحمة من قلبها. والبندورة حتى تحلي منظر الطبق لازم تقطعها رباع بهي الطريقة. شوفوها ما أحلاها. وبنصف ونصف قدام إخواتكم. وبنحط لها كم شريحة بندورة على الوجه مشان اللحمة تستوي على نار هادية. إذا بتحب الفلفل الخضراء بتحط عليها رشة. يا سلام إذا عندك علقين سناسي مثل هاللون هيك، بس ما عندنا غيرهم يعني. ها حنحطهم على الوجه. شوفوا لي هدا. وهلا هيك بنروح على الفرن، استنوني. وهلا بقول فوتي على الفرن وقلبي داعي لي. بسم الله الرحمن الرحيم. يا رب شو هاد، اللهم صل على النبي. شو هالذهب هاد يا بسم الله. وهي احلى خبزه يا عيني يا عيني. شوفوها، هزي لقلك هزي. شايف ما احلاها؟ عملنا رشة مي. ليش رشة المي؟ مشان نبرزقها بشوية سمسم وبركة بيلزقوا عليهم ما يقعوا بالفرن. حنفوتها على الفرن تستوي شو الخبزة وبنرجع لكم. يلا بسرعة جوعتينا. بسم الله. شو هاد يا عيني يا عيني، ها شو هالدهب ها. بسم الله. هلا بعد ما بردت هيك ناخذنا لقمة بنسقسقها بنسقسقها وبسم الله. شوفوا لي هالسقسقة يا ويلي يا ويلي. بسم الله. شي فاخر من الاخر، لازم تجربوها تعطونا رايكم فيها، بس لساتها سخنة. ها تفضلوا. السلام عليكم.